السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم مجددا معنا في قناتكم توفيق أدراز. إخواني أخواتي، الفيديو اليوم إن شاء الله غادي نوضح لكم واحد المسألة كتخص المحتوى ديال القناة ديالنا. إلا لاحظتوا معايا في الفيديوهات السابقة، يعني شاركنا معكم واحد المحتوى اللي جديد في القناة ديالنا إن شاء الله بحول الله. كما كتعرفوا في السابق كان المحتوى ديال القناة ديالنا كيشتغل على إنشاء المقاولات ودعم المقاولات الشابة والطاقات الشابة وطرق الإنشاء ديال المقاولات وطرق الاستفادة من القروض. شاءت الأقدار وحاولنا أننا ننوعوا من المحتوى ديال القناة إخواني أخواتي، كما لاحظتوا معنا، ودخلنا واحد المحتوى جديد اللي كيخص الاشتغال ديال الشركة ديالنا في مجال الوساطة العقارية فيما يخص البيع والشراء، الكراء والتسيير. لهذا إخواني أخواتي اليوم جيت نوضح لكم هذه المسألة هذه. غادي يكون واحد التنويع نوعا ما في القناة، في المحتوى ديال القناة، وغادي نضيفوا هذا المحتوى هذا ديال العقار فيما يخص البيع والشراء والكراء والتسيير، ونتمنى من الله ان ننالوا الاعجاب ديالكم. اخواني اخواتي، الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا ما فيها باس تشتركوا معنا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، وتخليو لنا شي تعليق وشي لايك زوينة بحالكم. اخواني اخواتي، المحتوى الجديد ان شاء الله اللي غادي يكون يعني غادي نجيبوا بعض المنتوجات العقارية للناس اللي مهتمة بالمجال العقاري فيما يخص البيع والشراء والكراء، كذلك التسيير. اي واحد بغى يشري مثلا شي منتوج ولا شي حاجة، او اي واحد بغى يبيع شي منتوج، حنا كنعرضوه لكم في القناة ان شاء الله. وغادي يكون من ضمن هذه المنتوجات مثلا شقق للبيع، مثلا اللي بغى يشري شي شقه بمدينة طنجه غادي يكونوا عندنا مجموعة من المنتوجات ان شاء الله غادي نقدموها لكم. لهذا اخواني اخواتي، اذا كنتم من الناس اللي مهتمين بالموضوع وبالمجال فما عليكم الا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. وإلا بغيتو تخليو لنا شي j'aime وشي تعليق او اي تساؤل حنا موجودين نجاوبكم. اخواني اخواتي، كذلك غادي يكون مجموعة ديال الشروحات او مجموعة السلسلات كتخص المعاملات العقارية، مثلا في مجال الشراء، مثلا اللي بغى يشري شي عقار او شي شقه او شي فيلا، شنو هما المراحل اللي غادي يمر منها، شنو هما طرق التمويل مثلا، ومثلا المصاريف ديال التسجيل والتحفيظ، مصاريف الموثق، مجموعة النقط اللي غادي تكون في هذا المحتوى الجديد ان شاء الله. نتمنى من الله نكون شرحت الاختلاف او التحول اللي تحول في القناة، ونتمنى من الله ان كنت خفيف على قلوبكم. اخواني اخواتي، تبعوا معنا الجديد ان شاء الله، غادي يكونوا شقق رائعة للبيع، مجموعة العقارات مزيانه للبيع او للكراء او للاستثمار عامة. ان شاء الله غادي يكون الجديد وغادي تكون مجموعة الفرص. ما تخلاوش على القناة، دائما الدعم ديالكم بكم حنا كاينين. كنتمنى من الله ان تكونوا على خير وبخير، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.